ما تدري كيف هي تغير الأفئدة وتغير عقول الناس. الله الإخلاص يا غالي، الله يبارك. الله يرزقكم الإخلاص ويرزقنا جميعا. آمين آمين. شيخ أنا عندي أكثر من استفسار، بس إنه الشغلة الأساسية اللي تشغلنا الفترة الآن اللي هو الفرق ما بين الكبائر والصغائر، وهل هي الكبائر تعتبر من الذنوب أو من الكبائر الحال، وهل بعد التوبة يلزمها الحج، أو إنه الحج هو الكفارة، أو إن التوبة لوحدها؟ لا هذاك مسألة الشرك أو الشرك، لأن الصحيح إذا أنت ذهبت إلى الحج ثم بعد ذلك حصل منك شرك، هل إيش يجب عليك إعادة الحج؟ الصحيح أنه لا يجب عليك إعادة الحج. وضحت. أما بالنسبة للكبائر فلم يقل أحد من أهل العلم ذلك. الكبائر الإنسان يتوب من الكبائر، بارك الله فيك، ولو مات ولم يتوب فهو تحت مشيئة الله عز وجل. لا إله إلا الله. تمام الطيب. نعم. بالنسبة للصغائر بارك الله فيك فهي إيش؟ كفارة الصغائر الصلاة إلى الصلاة، الوضوء، الحج، رمضان إلى رمضان، جمعة إلى جمعة، كلها كفارات ليش؟ للصغائر. نعم. نفع الله بعلمك. طال عمرك اللي يعني الكبائر اللي يقول مثلا استغفر الله واتوب اليه، او كفاره المجلس، او سيد الاستغفار، تذهب لا بد توبه خاصه. لا توبه خاصه، لا بد من توبه خاصه. نعم. تمام. طيب بالنسبه اخوي شيخنا، بالنسبه طال عمرك اللي هو رفع هرمون التستيرون، طبعا يعني انا في عمري 30 طال عمرك، والسمنه زائده صراحه، ولاحظت يعني تعب وعدم وفي شيء اساسي. كم وزنك؟ وزني 140 والطول 178 او 177. لا واجد يا شيخ. كثير يا شيخ. فبرضو العزيمه مثلا استمريت على حمية، استمريت على رياضه، ما استمر اكثر من اسبوعين يعني. ما ادري ايش الاشكال اللي اواجهه صراحه. يعني اشكال استمراريه او الاستمراريه يعني. الله يرحمنا برحمته. يعني انت متزوج؟ لا والله. اي معناته طيب نزل وزنك صير 100 حتى يزوجونك. هو الاساس الصحه. تسوي لك لا ما تسوي لك شيء اسمه دافع تشجيع. في واحد من شبابنا الله يذكره بالخير، كون سمين فما ادري يمكن هو خطب، فالمره شكل المره قالت له صديق كذب، انا اريد له واحد يكون عنده سكس باك ويروح ويا شيخ ورا فتره وشوف لك يا الحبيب مو هو اللي عارفه، البطن صفطت. قلت سبحان الله، شوف المره شو تسوي. لا اله الا الله. وهذا ورا بعدين تزوج صار اطفال، من شفته مره ثانيه لقيته رجع نفس اول. لا انا بالنسبه لي انا ما احط عندي مثلا انا الهدف اني انحف، بس ما في يعني غايه تدرك يعني. لازم غايه، لازم لان انت شوف يا الغالي بعد 10 سنوات الامراض تبدي يا الغالي. انا ما اقول لك لكن يبدي السكري والضغط والقلب بلاوي سوداء، فانت ليش وبعد والازود منها تقدر تسجد انت لو لا؟ الحمد لله اقدر اسجد وكل الصلاة. التحيات الثانية وكلامك على متمه ما أقدر أسوي جلسة. أمنيتي بس إني أقدر أسوي التحيات الجلسة الأخيرة. لا أمنيتك إنك إيش اللي هو إيش الافتراش. الافتراش نعم. هذا ما يعرفه إلا من كان إيش ضعيفا يعني يفترش. والافتراش أنواع. النوع الذي هو تضع رجلك فوق الرجل شو اسمه الأخرى، هذا ما يستطيع فعله إلا من يكون عنده مرونة عالية جدا. بالضبط، هذا اللي نسعى له. الحمد لله. تمام يا الغالي، الله يبارك فيك. الله يسعدك. حياك الله يا شيخ. حبيبنا يا الغالي، برو ما غيرت الصورة أنت؟ السلام عليكم يا شيخ. أنا ما غيرت